أستراليا في عصور الديناصورات تواجدت في 3 قارات مختلفة. مرة كانت جزء من القارة العظمى بنجية، ومرة كانت جزء من قارة جوندوانا، ومرة كانت هي نفسها قارة مستقلة بذاتها. في الحلقة النهاردة هنتكلم عن قارة أستراليا في عصور الديناصورات. هنشوف برمائيات في منتهى العجب، حشرات ضخمة في الحجم، بالإضافة للديناصورات اللي ظهر في العصر الجراسي وازدهر في العصر الطباشيري. كان في أنواع عملاقة ومفترسات مرعبة، بالإضافة لأنواع تميزوا بصفات مدهشة. هنقسم الحلقة ل3 أجزاء: أستراليا في العصر الترياسي، أستراليا في العصر الجراسي، أستراليا في العصر الطباشيري. وفي كل جزء من ال3 هنناقش جغرافية أستراليا، المناخ، النباتات، وأبرز الحيوانات. فمن غير كلام كتير، جهز مشروبك الدافي عزيزي المشاهد، ويلا بينا نسافر لقارة أستراليا قبل 250 مليون سنة. العصر الترياسي كان وقت الانتشار والتنوع. بعد الانقراض الجماعي في نهاية العصر البرمي، كوكب الأرض كان في حالة مزرية: فوضى، جثث زواحف منتشرة، و95% من المخلوقات البحرية انقرضت تماماً. لكن العصر الترياسي كان البداية الجديدة. في الوقت ده القارات كانت لسه متحدة في القارة العظمى بنجية، وعلى الرغم أن العصر الترياسي كان بيزداد سخونة وجفاف، جزء كبير من قارة أستراليا كان تحت تأثير نظام الرياح الموسمية، وده جعل المناخ أكثر اعتدالاً في أستراليا عن باقي قارة بنجية. بس الفكرة إن مستويات ثاني أكسيد الكربون كانت أعلى بحوالي 3 مرات عن الوقت الحالي. فحتى لو أستراليا كانت أكثر اعتدالاً، إلا إن المناخ العام كان حر جداً، بمتوسط 50 درجة مئوية عند خط الاستواء. وصحيح إن القطب الجنوبي كان بيقع في شرق أستراليا، إلا إن الأغطية الجليدية ما كانتش موجودة على مدار العام. المناطق القطبية كانت موسمية، وده وضع معظم بنجية في مناخ متطرف جدا. لكن نظراً إن معظم قارة أستراليا كانت بتقع في خطوط العرض العالية، المناخ كان أقل تطرفاً ومال إلى الاعتدال والرطوبة النسبية، بخلاف وسط بنجية القاحل الجاف. وعلشان أستراليا تميزت بالاعتدال النسبي، انتشرت كاسيات البذور زي المخروطيات التابعة للنباتات الوعائية، ونباتات البذور ذات الأوراق الشوكية، ودي غالباً بتسمى سرخس البذور. وانتشرت برضو أشجار الصنوبر المرتفعة، وأيضاً النباتات اللازهرية الوعائية زي الحزازيات الذئبية، ده بخلاف أنواع تانية مختلفة. فمن الواضح أن أستراليا تميزت بمجموعة متنوعة من النباتات، والبعض كان معتقد أن ده هيقلل من مستويات ثاني أكسيد الكربون، لكن في الحقيقة ده ما حصلش. والبيئة دي كانت مثالية جدا لنوع من الحشرات بيسمى تيتانوبيتيرا. حشرات تيتانوبيتيرا دي نوع من الحشرات المنقرضة، عاشوا في أواخر العصر الكربوني واستمروا حتى العصر الترياسي. وكانت الحشرات دي كبيرة جدا في الحجم مقارنة بالحشرات الحديثة. احنا بنتكلم في طول أجنحة بيتراوح من 36 ل 40 سنتيمتر. أنا بالنسبة لي الحشرات دي كابوس في حد ذاته. بيشير الشكل العام التشريحي للتيتانوبيترا إنهم كانوا حشرات مفترسة. كلاتريوتايتن كان أبرز أنواع الحشرات دي اللي عاشت في أستراليا. فمن الواضح كده إن أستراليا من ملايين السنين وهي متميزة بالحشرات الضخمة والبرمائيات المدهشة. وبذكر البرمائيات، عايز أقول لك يا عزيزي المشاهد إن أستراليا تميزت بأنواع غريبة جدا من البرمائيات خلال العصر الترياسي. يعني عندنا مثلا لابريتودونشيا أو متاهات الأسنان، دي مجموعة من البرمائيات المفترسة المنقرضة، كانت بتعتبر من الحيوانات الرئيسية في النظام البيئي لحقبة الحياة القديمة. وعموما الحيوانات دي بتعتبر من رباعيات الأرجل ذات الحجم الكبير ونمط الحياة المقارب للتماسيح. طب يا جيو، احنا ممكن نقول إن في علاقة ما بينهم وما بين التماسيح؟ في الحقيقة الإجابة لا يا عزيزي المشاهد. متاهات الأسنان هي برمائيات زي الضفادع والسمندل. علشان تقدر توصل لأقرب تخيل، ممكن نقول إنهم شبه السمندل لكن بحجم راس كبير مقارنة بباقي الجسم. طب يا جيو، هم ليه يعني اتسموا متاهات الأسنان؟ الاسم ده يا عزيزي المشاهد نابع من شكل أسنان المخلوقات دي، لأن إحنا لو خدنا قطاع عرضي لأسنان لابريتودونشيا هنجد فعلا إنه من الداخل هم شبه المتاهات جدا، فعشان كده اتسموا متاهات الأسنان. وعلى الرغم إن متاهات الأسنان كانت آكلة للحوم، فالجماجم العريضة والمسطحة اللي امتلكوها ما كانتش بتسمح لهم بفتح أفواههم إلى حد كبير، ومن المحتمل إنهم لجأوا لاستراتيجية الجلوس والانتظار. ولما تسبح الفريسة المناسبة، الفك كان بيقفل بعنف
علشان الأنياب تطعن كويس في الفريسة. ويمكن الأسلوب ده في الاصطياد هو اللي خلى البعض يعتقدوا إنهم مرتبطين بالتماسيح. ومن أهم الحاجات اللي ميزت متاهات الأسنان هي التنوع البيئي والحجمي. يعني في أنواع بتفضل الحياة الشبه مائية، وأنواع بتفضل الحياة البرية، وأنواع بتفضل المكوث الدائم في الماء. ومن حيث التنوع الحجمي فمتاهات الأسنان امتلكوا مدى واسع من الأحجام اللي تراوحت من سنتيمترات إلى أفراد بتصل ل5 متر في الطول. ويمكن الفك المليء بالأسنان والحجم الكبير عطوا انطباع لصناع السينما إن الحيوانات دي كانت وحوش مرعبة. يعني مثلا مسلسل براين ميفل صور متاهات الأسنان بشكل مبالغ فيه من حيث الشكل وأسلوب الاصطياد، حرفيا كان وحش مرعب. واحنا ما نقدرش ننكر ان المخلوقات دي كانت قوية وتميزت بأسلوب اصطياد مباغت، لكن بصراحة المسلسل بالغ جدا في تصوره لمتاهات الأسنان. وانا لو كنت موجود في استراليا خلال العصر الترياسي كنت مستحيل اقرب من اي بحيرة فيها متاهات الأسنان، لان في اي لحظة كان ممكن اتبلع. وبرضه من البرمائيات اللي انتشرت في استراليا خلال العصر الترياسي هي مقسومات الفقار او التمنوس بوندلز، ودي اكتر المجموعات تنوعا من متاهات الأسنان. التمنوس بوندلز كانت مجموعة ضخمة من البرمائيات اللي عاشت من 210 مليون سنة، ضمت حيوانات مدرعة برية وصيادين بأنف رفيعة زي تمساح جافيال، ومخلوقات صغيرة غريبة بتحمل شراع على ظهرها. والكثير من مقسومات الفقار كانوا أكبر بكتير من البرمائيات الحالية وبتشبه التماسيح بشكل سطحي، فعلشان كده الأنواع الكبيرة في الحجم انتهت بمقطع سوكس. وأشهر مقسومات الفقار اللي عاشت في أستراليا كان سابسايكيتيلوسورس، والنظر بس على حفرية الكائن ده كافي إنه يدينا انطباع بمدى خطورته على الزواحف الأخرى، لأن فكه عملاق وبيحتوي على كمية مهولة من الأسنان المدببة. ده كفاية الفك العلوي اللي بيحتوي على صفين كاملين من الأسنان. ولو أي حيوان عدى بالقرب من المية والوحش ده موجود، في لحظة من اللحظات ممكن نجده بداخل الفك المرعب. ولو اتكلمنا على أنواع الفرائس اللي ممكن تتغذى عليهم البرمائيات دي سواء متاهات الأسنان أو مقسومات الفقار، فكانت يا إما أسماك يا إما زواحف صغيرة، وفي بعض الأحيان ممكن يتغذوا على الزواحف الشبيهة بالثدييات اللي زي الدايسينودون ثرابسيد. ودي حيوانات اتكلمنا عنها بتفاصيل في حلقة العصر الترياسي، لكن بالمختصر دي كانت حيوانات عاشبة شبيهة بالثدييات لكنهم ما كانوش ثدييات، يعني ممكن نقول إنهم ثدييات كاذبة. وفي الحقيقة الدايسينودونز انتشروا جدا خلال العصر الترياسي في معظم بنجية، وكانوا بيندرجوا تحت النظام الغذائي لحيوانات كتير في قارة أستراليا. طب يا جيو، مفيش أي أخبار عن الديناصورات؟ هو صحيح يا عزيزي المشاهد الديناصورات ظهرت خلال العصر الترياسي لأول مرة، لكن ديناصورات أستراليا بالتحديد ما كانش ليها أي ظهور غير في العصر الجراسي. فعشان كده إحنا هنسيب الفترة الترياسية وهننتقل للحديقة الجراسية في قارة أستراليا. العصر الجراسي في أستراليا أرض العمالقة الشاهقة والمخلوقات الغامضة، عالم مختلف تماماً عن الوقت الحالي. العصر الجراسي كان دافئ ورطب، كانت الحياة النباتية مزدهرة وبتدعم الحيوانات المتنوعة. على الرغم أن أستراليا ما زالت متصلة بقارة بنجية، إلا أن التنوع الجغرافي كان موجود بداخل أستراليا. شرق أستراليا كان عبارة عن سهل ساحلي منخفض انتشرت فيه الأنهار والمستنقعات، في حين أن المناطق الداخلية مغطاة بالنباتات والهضاب البركانية. الأرض كانت بتحاول تستعيد شكلها، في حين أن الحركات التكتونية كانت بتفصل جندوانا ببطء. يمكن حركة الفصل ما كانتش واضحة، لكن أستراليا كان ليها رأي مختلف مع مرور الزمن. أستراليا كانت لسه موجودة عند مناطق العرض العالية، وبرضه ما كانش فيها أي أغطية جليدية قطبية، وده جعل أستراليا عبارة عن جنة استوائية رطبة كانت أكثر دفئاً من الوقت الحالي، وكانت الأمطار غزيرة جداً بتغذي باستمرار الأنهار والنباتات المورقة. حرفياً أستراليا كانت موجودة في صيف دائم، كل حاجة فيها خضرة وممتلئة بالحياة. وإن شرق أستراليا المنخفض يبقى مليء بالأنهار والمستنقعات ده ما كانش شيء غريب، لأن مستويات سطح البحر كانت أعلى من الوقت الحالي، وده أدى إلى غمر مساحات كبيرة من الأراضي المنخفضة وتكوين بحار ضحلة. والبيئة دي كانت ملاذ للأسماك والزواحف البحرية، ومش غريب إن البرمائيات اللي ازدهروا في العصر الترياسي يتعايشوا بشكل مذهل في العصر الجراسي. يعني من أشهر التمنس بوندلز اللي عاشوا في مستنقعات أستراليا الجراسية كان السايدروبس،
حيوان كان بيمتلك وجه صلب كبير في الحجم، وده اللي عطاه اسمه سايدروبس، أي وجه الحديد. الكائن ده امتلك جسم مدرع وأسنان حادة مع أطراف قوية، ومن المحتمل إنه اتغذى على الأسماك والزواحف الصغيرة زي باقي البرمائيات من نوعه. وعلشان السايدروبس امتلك طول بحوالي 2.5 متر، كان سهل عليه إنه يحرك جسمه بسرعة مباغتة مكنته من اصطياد فرائسه بشكل فتاك. عالم أستراليا الجراسي هيمن عليه أشجار مختلفة من السرخس والسيكيدات والصنوبرات. كانت الغابات الجراسية كثيفة ونابضة بالحياة. الأشجار المرتفعة وفرت الظل للنباتات الصغيرة في الأسفل، وكانت مصدر لغذاء عمالقة من الديناصورات النباتية. هو صحيح إن النباتات المزهرة ما كانتش لسه ظهرت في أستراليا، إلا إن المساحات الخضراء الكبيرة دعمت تنوع رهيب من أشكال الحياة، والتنوع ده شمل الديناصورات. الديناصورات بشكل عام ابتدت تتنوع وتزدهر في العصر الجراسي عن العصر الترياسي، والتنوع ده كان واضح في مختلف مناطق بنجية. لكن حفريات الديناصورات الأسترالية اللي بترجع للفترة الجراسية كانت نادرة، فالعلماء توقعوا إن الديناصورات ما انتشرتش بشكل كبير في أستراليا. لكن ده مش معناه إن ما كانش في أي ديناصورات هناك. في حفريات لآثار أقدام لسيروبودات عملاقة تنقلت في أستراليا باحثة عن الطعام، ومن أهم السيروبودات دي كان ريتوسورس، عملاق الأسطورة اليونانية. امتد الديناصور ده لحوالي 15 متر في الطول، وانتقل في أراضي أستراليا باحثاً عن الغطاء النباتي، مستخدماً ارتفاعه المهول للوصول إلى الأوراق في قمم الأشجار. الديناصور دوت اكتشف في كوينزلاند في شرق أستراليا سنة 1924، وتم العثور على أكثر من 40 فقرة من الرقبة والظهر والديل. واستنتجوا العلماء إن الريتوسورس بيعتبر شكل بدائي من السيروبودات، وعلى الرغم من إن طوله بيتراوح من 14 ل 16 متر، إلا إنه اعتبر من السيروبودات المتوسطة في الحجم، لأن الأنواع القادمة في العصر الطباشيري كانت عملاقة حرفياً. نسيبنا من شرق أستراليا ونروح للغرب علشان نتعرف على أقدم الديناصورات اللي استوطنت أستراليا، الأوزيرابتر، لص أستراليا. ده أقدم ديناصور عاش هناك، وعلشان هو معروف من حفرية واحدة لعظمة الساق اليسرى، كان من الصعب جدا إن احنا نحدد مكانه على شجرة عائلة الثيرابيدز المفترسة، ناهيك طبعا عن شكله وحجمه. لكن الافتراضات اللي توصل إليها العلماء لحد دلوقتي هو إنه ديناصور مفترس ثنائي الحركة بيتراوح طوله من 2 ل 3 متر. وعلى الرغم إن الأوزيرابتر بيمتلك اسم مقارب لعائلة الرابترز، إلا إنه تصنف على إنه نوع من أنواع السيراتوسورات أو قريب من عائلة الأبيليوسورس. ويمكن اسم لص أستراليا راجع للسرعة العالية اللي كان بيتحرك بيها خلال الغابات وخطف الفرائس الصغيرة باستخدام المخالب الحادة. من جغرافياتها الرائعة إلى مخلوقاتها الغير عادية، كانت أستراليا الجراسية عالم مليء بالعجائب والتغيير. أرض ازدهرت فيها الحياة وتركت وراها قصص مكتوبة على حجر وعظم. ومين عارف إيه الأسرار التانية اللي أستراليا مخبياها، لأن العصر الجراسي بالذات محتاج بحث أكتر وتنقيب عن الحفريات علشان نكتشف الصورة الكاملة. لكن لحد ما العلماء يكتشفوا الجديد عن أستراليا الجراسية، تعالوا ننتقل لأستراليا الطباشيرية اللي فيها التغيير الحقيقي وتنوع الديناصورات المدهش. العصر الطباشيري المبكر اللي بدأ من حوالي 145 مليون سنة لحد 100 مليون سنة، كان وقت مليان تغييرات كبيرة. قارة بنجية انفصلت لقارتين كبار، قارة لورواسيا أو لورويجيا شمالاً، وقارة جندوانا جنوباً. وأستراليا وقتها كانت تابعة لجندوانا، وكانت موجودة في الجنوب جداً ومتصلة بالقارة القطبية الجنوبية. تخيلوا عالم كله أراضي منخفضة مليان أنظمة أنهار وسهول ساحلية شاسعة. المناخ كان دافئ ورطب مع سقوط أمطار موسمية بتروي الغابات الكثيفة. ورغم إن بعض المناطق كان فيها شتاء بارد، بشكل عام الكوكب كله كان حرارته عالية. مستويات البحر كانت أعلى بكتير من دلوقتي، والمناطق المنخفضة كانت بتتغطى بمياه البحر الضحلة اللي كونت أنظمة بيئية غنية مليانة حياة بحرية، لدرجة إن في بحر داخلي ضخم بيسمى بحر إيرومانجا غطى ما يقرب من تلت أستراليا. والنباتات اللي كانت موجودة وقتها اللي زي الجنكا والصراخص والصنوبرات الضخمة ازدهرت جدا، لأن درجة الحرارة كانت أكثر اعتدالاً بسبب كثرة المسطحات المائية الداخلية. ده كمان النباتات الزهرية كانت لسه بتظهر لأول مرة،
وده أضاف تنوع جديد للطبيعة وقتها. ولما نتكلم عن التنوع الجديد لازم نقول إن أستراليا في العصر الطباشيري كانت جنة مليانة ديناصورات بأنواع مختلفة. وعلشان وقتك يا عزيزي المشاهد أنا هذكر 4 ديناصورات من الفترة المبكرة و4 تانيين من الفترة المتأخرة من العصر الطباشيري. أوستروسورس، ديناصور عاشب ضخم، كان طوله أكتر من 15 متر، كان بيعيش في الغابات يدور على الأكل. حجمه الكبير كان بيخليه كائن قوي جدا، ورقبته الطويلة ساعدته إنه يوصل للنباتات العالية. الأوستيريوسورس اكتشف في كوينزلاند عام 1932، وتم وصفه على إنه شكل من التيتانوسورات، وكان في اعتقاد إنه بيحب الجلوس بالقرب من المسطحات المائية أو بداخلها علشان يخفف الوزن على أقدامه. لكن تم رفض النظرية دي، وحاليا هو مصنف من الثروبودات اللي عاشت على الأراضي الجافة وتنقلت في أستراليا باحثة عن الأوراق الغنية بالمياه. ولو رحنا للديناصورات الأصغر شوية في الحجم هنجد نوع من الأورنيثسكيانز الصغيرين في الحجم اسمه ديلوفا كيرشر، ومعناه عداء الفيضانات. الديناصور الصغير والخفيف ده اللي كان طوله حوالي مترين كان مخلوق سريع جدا. سرعته دي أكيد كانت بتساعده يهرب من المفترسات ويجمع أكل من النباتات القريبة من النهر. صحيح إنه كان صغير في الحجم، إلا إن السرعة كانت بتساعده في الهروب من المفترسين. ومش ده بس النوع الوحيد اللي استخدم الصغر في الحجم والسرعة العالية في صالحه. من أكتر المخلوقات اللي عملت كده كان ديناصور ميني بارافيرتبرا. الديناصور دوت كان طوله حوالي 3 متر، كان ديناصور مدرع بينتمي لعائلة الأنكيليوسور، لكنه كان بيتميز بأرجل أكثر ارتفاعا عن باقي العيلة، وده اللي كان بيخليه سريع في الجري. برضو على عكس الأنكيليوسورات التانية، ميني كان بيمتلك صفائح أفقية من العظم بتمتد على طول جانبي فقراته، ومن هنا جه اسم بارافيرتبرا أي الفقرات. وعلشان هو اكتشف في ميني كروسنج في كوينزلاند اتسمى ميني، وكان أول أنكيليوسور معروف من نصف الكرة الجنوبي. أثبتت دراسات لمحتويات الأمعاء لميني إنه اتغذى على البذور والسراخص بالإضافة للمواد النباتية اللينة، وزي ما ذكرنا كان في ألواح عظمية بتحميه من أي هجوم، وبالإضافة لسرعة الحركة وسط الأشجار الكثيفة كان بيعرف ينجو من مفترسات أستراليا. وأخيراً معانا ميتابيروسورس، واحد من أشهر الديناصورات في أستراليا وقتها. الديناصور ده طوله بيصل ل 8 متر، كان ليه منقار قوي جدا بيساعده ياكل النباتات الصعبة، ومن مميزاته كمان إن تجويف الأنف بتاعه كان ممكن يخليه يطلع أصوات للتواصل مع باقي أفراد النوع بتاعه بس. الميتابيروسورس بيعتبر من الأورنيثوبودز الكبار في الحجم، وتم اكتشافه بالقرب من بلدة ميتابور في وسط كوينزلاند، واضح طبعا إن ده هو سبب التسمية. بس الديناصور ده ما كانش مجرد ديناصور نباتي عادي، لا ده تميز بحاجات مدهشة كتير، بداية من المنقار القوي في مقدمة الأنف، وقدرته على الوقوف باستخدام أطرافه الخلفية فقط، وكمان شكل أسنانه كان غريب على ديناصور عاشب، لدرجة إن العلماء اعتقدوا إنه ثنائي التغذية، لكن المعلومة لسه مش أكيدة. ولو هتسألني عن رأيي الشخصي عزيزي المشاهد، فهقولك بالنظر إنه كان بيعيش بالقرب من حافة بحر إيرومانجا الداخلي، وتعايش على غابات السرخس هناك، بالإضافة للمنقار القوي اللي استخدمه في أكل النباتات الصلبة. أنا بعتقد إنه ديناصور عاشب فقط. ولو شايف يا عزيزي المشاهد إن ديناصورات أستراليا في العصر الطباشيري المبكر كانت مذهلة، استنى لما تشوف الديناصورات في الفترة المتأخرة. في العصر الطباشيري المتأخر اللي كان من حوالي 100 مليون سنة لحد 66 مليون سنة، أستراليا بدأت تنفصل عن القارة القطبية الجنوبية وتتحرك شمالاً نحو موقعها الحالي. المناخ فضل دافي، لكنه بقى أكثر جفافاً وموسمية في بعض المناطق. الغابات المطيرة بدأت تتحول لأراضي عشبية وغابات مفتوحة، وده كان بيعكس التغييرات اللي حصلت. النباتات كمان اتأقلمت مع التغييرات دي، النباتات الزهرية بقت أكثر انتشاراً، وده وفر مصدر أكل جديد للديناصورات العاشبة وغير شكل الأنظمة البيئية تماماً. ولما نتكلم عن الديناصورات المفترسة في الفترة المتأخرة، لازم نتكلم عن مفترس أستراليا الرئيسي أستيريولافيناتور. وعلى الرغم إن معنى اسمه هو الصياد الجنوبي، إلا إن الكثير بيطلقوا عليه لقب الفهد بتاع زمانه، لأنه كان ديناصور سريع وخفيف الحركة، كان عنده مخالب حادة وسرعة عالية، حواسه قوية، وده كان بيخليه من أخطر الصيادين وقتها. إيديه كان فيها 3 مخالب كبيرة ومنحنية، مثالية للإمساك بالفريسة،
التركيبة ديت مع الوزن الخفيف خلوه صياد مميز جدا. العلماء بيقارنوا أسلوبه في الصيد بالقطط الكبيرة الحالية، لأنه كان بيستخدم التخفي والتخطيط والهجوم السريع في اللحظة المناسبة. وفي كمان أدلة بتقول إن أستيريو لافينيتور ممكن كان بيصطاد في مجموعات. تخيلوا الديناصورات ديت وهي بتشتغل مع بعض كفريق علشان توقع فريسة كبيرة. أكيد كان مشهد مرعب لأي ديناصور عاشب. الأستيريو لافينيتور كان بيعتبر أكبر ديناصور مفترس عاش في أستراليا. طوله 6 متر ووزنه يتراوح من 350 ل 500 كيلو جرام، وصنفوه العلماء على إنه ديناصور من عائلة الميجارابتورين، وامتلك فك بيحتوي على أسنان حادة على جانبي الفك، لكنها كانت صغيرة وده قلل من قوة العضة. بس ده ما كانش مشكلة للأستيريو لافينيتور، لأن أخطر الأسلحة اللي امتلكها كانت أذرعه اللي بتحتوي على مخالب حادة طويلة قاتلة، وده فعلا اللي خلاه من أخطر المفترسات. والمثير للاهتمام إن إحنا وجدنا حفرية لآثار أقدام المفترس ده بتحمل قصة شيقة بداخلها. في يوم عادي خلال العصر الطباشيري كان في قطيع من الديناصورات النباتية والأورنيثسكيانز الصغيرين في الحجم بيتجهوا ناحية بحيرة صغيرة يشربوا منها، وخلف البحيرة كان في غابة من السرخس بتحتوي على مفترس شرس مستخبي في ظلال الغابة وبينتظر وقت الصيد المناسب. وفجأة انطلق الأستيريو لافينيتور للبحيرة، وابتدت آثار الأقدام تنتشر في كل مكان. حالة من الذعر هيمنت على الموقف، الكل بيحاول يهرب، لكن مع المفترس ده مش الكل هينجو. الحفرية وضحت معلومات كتير، من أهمها أنواع الديناصورات اللي اصطادها الأستيريو لافينيتور، وكمان مدى شراسة ووحشية المفترس ده. زي ما قلنا هو ما امتلكش الفك المرعب، لكنه قدر يصطاد أورنيثوبودز نباتيين كبار في الحجم، وده طبعا راجع للمميزات اللي احنا ذكرناها بالفعل. وصحيح الأستيريو لافينيتور كان أكبر وأشرس ديناصور أسترالي لاحم، إلا إنه ما كانش الوحيد، كان في أنواع تانية. يعني مثلا في راباتور، الديناصور دوت كان أصغر من الأستيريو لافينيتور، وكان غالبا بيصطاد فرائس أصغر. أسنانه ومخالبه الحادة خلوه صياد ماهر حتى لو ما كانش أكبر ديناصور في المنطقة، بس ندرة حفرياته خلت المعلومات عنه قليلة جدا، على عكس ديناصور أستراليو تايتن، أكبر ديناصور تم اكتشافه في أستراليا. العملاق ده كان طوله أكتر من 25 متر، بعض الأبحاث بتقول إنه وصل ل 30 متر. كمان الوزن بيوازي 1400 كنغر أحمر، وده يعني في حدود من 45 ل 50 طن. حجمه الضخم خلاه تقريبا محصن ضد أي مفترسات، وكان بيقضي يومه في التغذية على النباتات علشان يقدر يحافظ على جسمه العملاق. وبيعتبر الديناصور ده مصدر فخر لقارة أستراليا لأنه أضخم ديناصور اكتشف هناك، فطبيعي يعني. عاش الأستراليو تايتن في بيئة خصبة مليانة بالأشجار العالية، وعلى الرغم من حجمه العملاق إلا إنه ما تصنفش كثروبود من التايتانوسورات الصريحة، لكنه تصنف من عائلة التايتانوسورات اللي بتنتمي لدايمانتينا سوريا، ودي مجموعة أحادية من الديناصورات النباتية العملاقة اللي ليها صلة كبيرة بالتايتانوسورات الفعلية. وانتشرت المجموعة دي في أمريكا الجنوبية وأستراليا. وعلشان نفهم العيلة دي أكتر لازم نروح لممثل العائلة الرسمي، دايمانتيناسورس ماتيلدا، وبرضه اكتشف في كوينزلاند. مش عارف ليه كل الديناصورات اكتشفت هناك، لكنه تميز بجلد سميك شبه الحجر، وده اللي خلى العلماء يدوله تصنيف مختلف عن التايتانوسورات الفعلية. ملحوظة عايزين مشاهد، هو مازال من التايتانوسورات، يعني انت لو هتتكلم هتقول ان هو تايتانوسور عادي، بس المشكلة ان هو كان بيمتلك جلد سميك شوية، فالعلماء خلوه ينتمي لتايتانوسورات دايمانتيناسورية. ما علينا عايزين مشاهد، شوية علماء شافوا ان ده جلده ناعم وده جلده خشن، فقرروا يديله تصنيف شبه مختلف علشان يعقدونا. المهم يعني الديناصور دوت ما كانش الأكبر في أستراليا، طوله كان حوالي 16 متر ووزنه كان 20 طن فقط، لكنه كان من أكتر الديناصورات انتشاراً في أستراليا. وعلى الرغم من وصفه إن نسخة فرس النهر في الديناصورات، لكنه بنسبة كبيرة كان أرضي. تم التخلي عن الفرضيات المبكرة حول نمط الحياة الشبه مائي للثروبودات لصالح نمط حياة أرضي في المقام الأول لمعظم الأنواع. العصر الطباشيري كان وقت مليان تغييرات وتطورات مذهلة، من الديناصورات العاشبة العملاقة للمفترسات السريعة، والأنظمة البيئية القديمة في أستراليا كانت متنوعة بشكل مدهش. وقصة أستراليا ما انتهتش لحد هنا، ده كان الفصل الأول من 3 فصول، لأن الحلقة القادمة هنتكلم فيها عن حيوانات أستراليا العملاقة في عصور الثدييات. فتأكد يا عزيزي المشاهد إنك اشتركت وفعلت زر الجرس علشان يوصلك كل جديد، ولو الحلقة دي عجبتكم اللايك هيشجعني جدا إن أنا استمر.
قناة الأفلام في الوصف بننزل عليها ملخصات لأفلام بتضم حيوانات مذهلة. مستنيكم هناك، بالإضافة لحساب الديسكورد اللي اشتغلوا عليه أصدقاء القناة المخلصين، برضو موجود في الوصف. وبس كده، كان معاكم جيو، وسلام.